السلام عليكم ومرحبا بكم عندي وصحة رمضانكم. اليوم جبت لكم خبز الدار ولا خبز الكوشة، بزاف بنين وخفيف ويوجد بالخف، بدون عجن بدون دلك. روحوا المقادير. هنا عندنا كاس حليب دافي، عندنا نص كاس تاع ماء تاني دافي البنات، ما يخش يكون حامي بزاف البنات هكا باش ما يخسرلكمش التفاعل تاع الخماره. هنا عندنا مغرف كبيرة تاع خمارة تاع الخبز، هنا عندنا مغرف تاني كبيرة تاع سكر. نخلط المكونات هادو كاع مليح. هاد الخبز ما يدي وقت ما والو، خفيف ظريف، نوجدوه ونديروه على جهة نخلوه يخمر هكا لرمضان مع الشوربة مع الحريره، يجي بزاف بنين. وهنايا عندنا حبه بيض كاملة متوسطه normal، ما يهمش كانت كبيرة ولا متوسطه. نخلطو كاع هاد المكونات في رحبه، ونروحو نضيفو نصف كاس تاع زيت. toujours البنات انا الكاس اللي عبرت به الحليب والماء نعبرو به نصف كاس تاع زيت، ونضيفو كاس تاع سميد متوسط. toujours الكاس اللي عبرنا به المكونات الاخرى نعبرو به السميد، نعبرو به الفرينة. نحركو مليح، نخلطو داك السميد في المكونات تاعنا السائلة، ونبداو نضيفو la farine هنايا بالتدريج. هنا عندنا الكاس الاول تاع الفرينة البنات، غادي نديرو النص ونزيدو نكملو كاع الكاس. هايلا هنايا هاو الكاس الاول، عندنا نص مغرف كبيرة تاع اكل تاع ملح، ونخلطو مليح. toujours انا نخلط بال fouet parce que مازالت la pâte جارية. بعد كي ندخل اليد تاعي باش نعرف la texture. هنايا شوفوا البنات غادي نزيد نصف كاس تاع نصف الكاس الثاني تاع الفرينة هكا. انا بنات انا كاضافه رحت استعنت جبت شوية سانوج كيما تبغوا، اللي تبغي دير الجنجلان، اللي تبغي دير حبه الحلاوة، لكم الاختيار. انا بغيت ندير هنا السانوج متبنه بزاف شابه. ونضربوا la pâte تاعنا كيما هكا كيما كنتو تشوفوا فيها، نخفوها كي ندخلوا يدينا مادامها جارية نضربوها هكا من فوق لتحت باش ندخلوها الهواء هكا كما راكم تشوفوا البنات. ما ساهله، ما في تديناش الوقت. ونزيدو نضيفوا الكاس المتبقي، نصف الكاس المتبقي تاع الفرينة اللي هو الكاس الثاني. هاي لهنا البنات، وهاو الكاس الثالث تاني ضفنا النص تاع الكاس ونلمو في la pâte تاعنا. البنات كل وحده والفاينه تاعها، l'essentiel la pâte ما لخش تقصحوها باش تجينا طرية وباش نخلو لها الجهد باش تطلع. كيما انا هنايا دات لي نصف كاس، غادي نزيد غير شوية هنا باش وندير la farine تاعي وندير العجينة تاعي في ال plan travail باش نلمها كيما راكم تشوفوا. شوفوا la texture ماهيش تلصق لي في يدي البنات، ça y est en même temps راهي طرية. صافي دات لنا كاس سميد متوسط وزوج كيسان ونص تاع فرينه. وهنايا عندي مغرف كبيرة تاع اكل تاع الدهان بعد بحرارة الغرفة، la température ambiante البنات، هكا باش يجي طري باش يدخل لنا في la pâte مليح. وهنايا ندخلوه مليح، غادي تعاود ترتخى لنا العجينة بصح نغلموها غير بشوية بشوية تعاود تتلم كما راكم تشوفوا هنايا. هاي لا تعاود تحكم روحها. هاد الزبدة تبدل لنا طراوه تمد لنا بنه بزاف شابه، وتجينا العجينة تاعنا ولا الخبز تاعنا يجينا هشيش راكم تشوفوا هنايا. هاي العجينة اللي تحصلت عليها، شوفوا طرية ورطبه وما تلصقش في اليد. راح نديرها في ال bol تاعنا ونخليها تخمر. انا خليتها خمرت حوالي 30 minutes مع البنانه في السخانه، surtout اللي عندها الكوزينة تاعها سخونة. هاي لهنايا البنات كي وريت لكم بلي نصف كاس هذا مكان من الكاس الثالث دينا غير النص، ونغطوها نديروها في مكان هكا سخون، نخلوها تحمى، نخلوها تخمر عفوا. وهنا بعد ما دات لي 30 دقيقة كل وحده قلت لكم درجه الحرارة تاع دارها. هاي لهنا بعد ما دوبل ال volume تاعها نروح نديغازيها، نخرجو كاع الهواء. كيما هنا باين ندير انا زوج خبيزات، اللي بغات ديرهم انا تخرج زوج خبيزات كبار، اللي بغات ديرهم صغار لكم الاختيار، كل وحده تقطعها كيما تبغي. انا درتها زوج كيما هكا ولميتها ودرتها في بلاطو هكا، نحطها في البلاطو. على جهة ونخلوها 5 دقائق البنات قد ما تريح باش ايطالوها، نسرحوها، نشكلوها، وحتى هذه نلموها ونديروها في بلاطو الزاوج. هاي لهنا البنات قلت لكم خلوها 5 minutes، وهنا بعد 5 minutes نروحو نجيبو نعجنوها، عفوا رمضان مأثر فيا، نخبزوها، هايلة، نخليها تخمر شوية. بلاتي ما خليتهاش خمرت غاية غاية، ما تفكرت قلت ندير البيض قدام ما ندخلوها تخمر، وكي نجي نديرو لها البيض تنجم تتقبلنا وتعاود تنفش. اروح جبت حبه بيض، درت لها شوية خل، اللي تبغي دير لها الحليب، اللي بغات دير قهوة، كل وحده وكيما تبغي. انا هذا هو الخلطة تاعي، ويجيني حمر الخبز ما يجي فيه ريحه البيض لا والو. هنايا alors رحت جبت pinceau، غادي ندير كاع داك البيض من الفوقه ونخليها تخمر على خاطرها هكا. En même temps درت ال four تاعي حمى على 200 درجه، ونخلو الخبز يخمر لنا وندخلو لل four. ها هنا البنات بعد 20 دقيقة هكا، شوفوا كيفاش طلع لنا الخبز. دخلته دا لي حوالي 15 minutes، 15 à 20 minutes pas plus. كما راكم تشوفوا يدينا وقت قصير ويجي بزاف بنين. حمرنا وجهنا مع الضياف في رمضان وفرحوا به العائلة تاعنا. الى عجبكم الوصفة تاعي ما تنسوش ديروا لي abonner la chaîne و j'aime، والى وصفات اخرى. صحة فطوركم.